Salam alaikum, Ikhwan, ça va, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي نهضر لكم على لاكارت اردوينو. لاكارت اردوينو هي واحد لاكارت الكترونيك بروغرامابل دوتي دان بروسيسور اي دو ميموار اللي غادي نلخصوهم حنايا في واحد الميكرو كنترولور. هو هذا ميكرو كنترولور تابع للشركه ديال اتميل. اش من نوع هو بالضبط؟ هو اتميغا 328 بي. هاد لاكارت هادي كتقدر تبروغراميها سولون داكشي اللي بغيتي نتايا. من هاني خصكم تفاميلياريزاو مع لا بروغراماسيون انفورماتيك. هاد لاكارت صوباتها واحد الشركه كاينه في ايطالي. نورمالمون في لامريك كيقولوا ليها اردوينو، وفي لو ريست دي موند كتقال ليها جنوينو. سي ان نون كوميرسيال لا غير. كيف ما قلت لكم الي بازي سيغ الاوبن سورس. اوبن سورس صافي دير بلا تقدر تاخد الشيما ديالها، تقدر تصايبها لراسك، تقدر تموديفي فيها، تقدر تيليشارجي اللوجيسيال ديالها فابور. ما كتلقاش دي بروبليم مع الدغوا دوتور. لا كارت اردوينو حتى هي عندها دي زونطري اي دي سورسي. عندها ديجيتال اللي هما هادو، فيها 13 بين ديجيتال، وفيها 5 ديال لي بين انالوجيك. في لي كومبوزون ديالها كاين عندك بوطون ديال ريسيت هنايا. هذا هو البور فين كتركب الكابل يو اس بي باش كتبرونشيها مع بيسي. هذا الكوارتز ديالها اللي كينظم الوقت ديال المعالجة ديال الميكرو كنترولور. عندك هذا لونطخي ديال الفولتاج دي سي، اللي هما في الاصل كيقول لك خصها تاليمونطا ما بين 7 وما بين 7 حتى ل 12 فولت دي سي كونتينيو. مي ما ننصحكمش انكم تفوتوا 9، واللي غنريكوموندي عليكم انكم تخدموا ب 9 فولت لا غير، ابار الا كنتي مكونيكتيها مع البيسي. هذا هو واحد الكونفرتيسور، حيتاش دابا ان ميكرو كنترولور ما كيعرفش بور اي اس بي. هو هاد الكونفرتيسور هو اللي كيدير داك، كيخلي داك الترانسفير ديال البروغرام اللي كديرو نتا من بيسي، كيدير ليه لا كونفرسيون الاي ارس. اي ارس هو واحد البروتوكول دو كومونيكاسيون اللي فيه هاد تي اكس و ار اكس، وهما اللي المهم هذا هو اللي كيدير لا كونفرسيون ديال داك البروغرام دو تيل فاصون اللي غيخلي هاد الميكرو كنترولور يفهم هادوك لي دوني. هنا عندنا ان ريغولاتور طونسيون 5 فولت. هنايا عندنا ان ريغولاتور طونسيون 3.3 فولت. هادو جوج ديال لي كوندونساتور. بالنسبه لهاد لاكارت كاين بزاف ديال لي بروتوكول كومونيكاسيون. كاين الاي دو سي اللي سوا كنخدمو بهاد جوج ديال لي بي اللي من هنايا، سوا كنخدمو بالا 4 ولا 5. سينو كاين الاي سي اس بي اللي هما هاد الرجيلات هادو. وكاين الاي ارت اللي كنخدمو ب تي اكس ار اكس. هذا اللي قلت لكم ديال البروتوكول كومونيكاسيون اي ارت، هذا كيخدم غير مع لي دوني اللي كيجيو من البيسي فيا بور اس بي. هاد تي اكس والار اكس اللي هنايا كتخدم بهم ملي كتبغي لا كومونيكاسيون دير مع ان اوتر ميكرو كنترولور. prenons par exemple le cas ديال une autre carte Arduino. هنايا عندك بين ديال ريسيت، عندكم بين فيه سورتي ديال 3.3 فولت، وكاين ديال 5 فولت، جوج ديال لي جراوند، والفي ان. في ان صافي دير الا مبغيتيش تاليمونطي لا كارت اردوينو ديالك من بان بور اي اس بي ولا بان كابل جاك من هنايا، تقدر دير
نيشان واحد الكابل تبرونشيه في هاد الفي ان هادي. غير هو خصك ترد البال، حقاش هاد البين هذا سونسيبل بزاف، ما خصكش تغلط. الا كنتي غادي تخدم بفي ان خصك تكون عارف راسك شنو كدير. هنا عندك جوج ديال ليد تي اكس ار اكس كيخدموا طونكو راك خدام بان بروتوكول دو كومونيكاسيون اي ارت، سوا ببي سي سوا بهاد الجوج هادو. هنايا عندك واحد الليد ديال الاون. هاد الليد هادي طونكو لاردوينو خدام، هاد الليد هادي راها شاعله، و اين فوا غادي يطفى هاد الليد هادي. عندنا واحد الليد اخر هنايا لي افيك لو بين 13 ديجيتال. طونكو خدام ب 13 ديجيتال، كتخدم مع هاد الليد هادي. الا كان فيه الان كتشعل، كان فيه الزيرو كطفى، سينو ما تقدر دير تقدر ما تبرونشي فيه حتى شي حاجه، تخدم غير بواحد، تخدم بها غير على ودي تصلا سينياليزاسيون ديال شي لعيبه. و الا رديتو البال في لي زونطري ديجيتال، نحاول نزومي شويه. لي زونطري ديجيتال عندنا واحد الوحدين فيهم هاد الرمز هذا، ها كاين في 11 10 9، كاين في 6 في 5 اي في 3 اللي فيهم ديك اللعيبه. صافي دير راه فيهم البي دبل في ام. بي دبل في ام اللي هي بيرس ويث موديليشن اون اونغلي، اللي نقدروا نقولوا اون فرونسي هي لو رابور سيكليك. بهادوك لي بين ديجيتال و انالوجيك تقدروا تركبوا معاها دي ليد، دي ترانزستور، دي بوتونسيومتر، دي كابتور. باغ اكزومبل ان كابتور التراسون، ان كابتور تمبيراتور. تقدروا تركبوا معاها ان سيرفو موتور، تقدروا تركبوا معاها ان افيشور 7 سيغمون، موديل جي اس ام، بازر. بريسك كاع لي كابتور تقريبا متوفرين في بالنسبه للاردوينو. كاينين دي شيلد اللي كيخليوك دير بها شي حوايج اللي هما كثار. باغمي هاد لي شيلد هما اللي قلت لكم دابا ديال الجي اس ام. كاين موديل، كاين شيلد ويفي، كاين هاد لاكارت دارت في الاصل الناس ديال الانفورماتيك باش تسهل عليهم هادشي ديال الالكترونيك شويه. مي بو حنا لي زالكتريسيان جاتنا من الجناتي والناس سهلات علينا بزاف ديال الحوايج. ما بين ولات كيخدموا بها الناس بزاف روبوتيك. لا بروف دخلوا سيغ انترنت غتلقاو دي ميلي دو بروجي، داكشي بزاف. باغمي لي بروجي اللي تقدروا تخدموا بالاردوينو كاين سيغير كودي اللي هو واحد الباب خصو ان كود عاد باش يتفتح. كاين كوين سورسين ماشين، صافي دير تصايب بها واحد لا ماشين اللي غادا تبقى تعزل ليك فلوس، باغ اكزومبل الدراهم بوحدهم، 5 دراهمات بوحدهم، 10 دراهمات بوحدهم. كاين ليكزومبل ديال ان موني د ريستورون، باش داك لو كليون في الريستورون ما يحتاجش يجي عنده السيرفور، يدير لا كوموند ديالو غير بدي بوطون و ان افيشور ال سي دي. تقدروا تحكموا بها في لا فيتيس ديال ان موتور دي سي. تقدروا ديروا بها تولكي وولكي، غتستعملوا معها ان موديل راديو. كاين ليكزومبل اخر ديال ار سي كار، هي طوموبيل ديال اللعاب تحكم بها ا ديستونس. وصافي كنتمنى يكون هذا الفيديو فادكم شويه. بالنسبه لاول فيديو ديالي وبالنسبه لهذه راه غير انتروداكسيون لا كارت اردوينو، مبغيتش نطول عليكم، عطيتكم داكشي اللي غادي تحتاجو، وان شاء الله نكونوا عند حسن الظن.